حلوين كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم فيديو جديد. طبعا يا جماعه هذا الفيديو ما في حدا عربي سوا، انا النمبر 1 سويته مزبوط. في حدا سوا يا جماعه. هذا الفيديو اصوات مزعجه مستحيل عقلك يتحملها، يعني بدك تفقد السيطره اذا بتسمعها. فهلا بدنا نبلش بدلشان. بدها تحط سماعات ممكن انت بتبلشي. ومين بشيلها القبل؟ مزعجه لابعد الحدود. مزعجه، انا سمعتها مقطع صغير ما كملتها لحتى يكتمل الصوت. اذا شالتها قبل بتخسر. كم دقيقه الصوت؟ دقيقتين طبعا. تقدري تحط، شوفي بتحطيها في هي وفي صوت رعب. هلا صوت وني. شوفوا بدي احكي لكم مقطع نسمعه هيك. يلا حطي. طبعا ما بحسن اشغلها مشان اقول نشر. كيف رح تحط المقطع صغير بحط له ما بس شيء. انتوا رزولي يعني اشكال شلون بتصير. بكره هالاصوات عن جد يا جماعه العاليه والمزعجه. عن جد انا حلي ما بحبه. جد بدي نفسي والله. ايش دخل النفس بالاذن هيك انت تتنفسي من اذنك. في منتصف الجبهه. اثنين بنزعج. ثلاثة. بدك تغمضي عيونك. طيب لا تغمضيها. اثنين ثلاثة بس بالثانية تغمضي. ان شاء الله. اثنين ثلاثة. لسه ما بلشت. علي. والله عليك. اثنين ثلاثة بلشت. اسعاف مدري شو. صوت طالع عندي. حاسة حالي بالمترو تحت الأرض. وانا والله راسي وجعني. عم مسموعة لعندي. غشاء طبل طاق والله. بس ترى هلا الربع عقل ما بتزيد. ما بصير اشي. ما بصير. لا انزعجت عن جد. ايش هاد؟ والله انا وجعني راسي. بدي استنى دقيقتين. دقيقة. والله عندي وصلت يا جماعة. صوت لما الغسالة عم تشتغل وأقوى عن جد. يعني ايش غسالة كلهم هيك بيحكوا. صوت بيقلب المعدة. هي صرعتني شوي معدة شوي بضيق نفسي. هي لأني حاسة حالي راكبة بالقطار المترو. يا حاج إذا شلته كفو خلص سمعتها كلها. بس الثانية ما بظن تكمل. شو هو كفو. شو قلت؟ كفو. شو يعني؟ كفو. ايه طبعا يا جماعة الثانية ما بظن تكملها مستحيل. دورك ولا أنا أكمل؟ دوري. اسمع شغلي. طبعا لسه ما بدأت الموسيقى. ايه انت حتى السماعات حتى منيح. لسه ما بلشت. عن جد كأني جاي من العرس. يا الصوت قوي ها. صوت عالي يا جماعة. ان شاء الله يدوخ. انا اختي هسه ربعة. عن جد صوت مزعج. انتو كمان اكتبوا على اليوتيوب اكتر صوت مزعج لا يمكن احد ان يتحمله. حطوا سماعات وشوفوا. خلاص شيل السماعات مشان اربح انا. حسوا حدا عم بيلعب باذنكم يا جماعة. الصوت واصل لعندي. صارت شوي الغسالة خفيفة. نشفت شوي.
إذا شلت الله بربح. شيل بس في الدرس. تحسوا شيء عم بيدخل على العقل هيك. يا عن جد والله بتحسوا شيء هيك عم بيجي هيك على العقل. خرب بيته اخر شيء اصعب شيء. ما كملتي انتي. اخر شيء بتحسي نمرة عندك. ما كملت انا. ما كملتي. هي انت قلت لي حاج كفو. بس خلص يلا كفو. انا مالي خبر فيه كمان اللي تحت. يا جماعة الله بدنا نحط صوت الرعب. الرعب. انا متأكدة ما في يعني ما بقدر اكمل. الرعب عن جد. في مرة شريرة عم تعيط. سمعتها أول سمعتها عملت لي هيك. وموسيقى بترعب عن جد. طبعا الرعب اسمعوا الصوت. هذا مقطع من الصوت. حطي 46 مليون مشاهدة. كم دقيقة؟ 4 دقايق أكيد ما فينا. حطي نحن النص يا جماعة. دقيقتين. شغل. بسم الله الرحمن الرحيم. غمضي عيونك. دلشان. عن جد خفت. شربتني. لا تكملي واصل تخسري. لا تعيط. لك عيطت. واصل لا تكملي. ما في. من اول خلص عن جد ما في. طيب دي لك بس شوف كيف عم تعيط مثل المجنونة شريرة. دي يلا انا عيدي لي اياها. عن جد لو تشوفوا شلفتهم. عيدي يا جماعة. هدول الاصوات بدي احطهم بالوصف. بتحدى حيلا حدا يحط سماعات ويجرب. ابلش؟ ابلش؟ لسه كان بدي اخليها تغمض عيونها واجيب كرسي الهزاز هزه بس ما قالت لي ما بحسن بدوخ. يلا ده شغل. علي الصوت. عم بسمع الصوت وانا هون مرعوبة والله. اكتبوا اصوات مرعبة. شوفي انا ما في. يمكن اذا سمعت الصوت لاخره ما بنام ل4 سنين. صوت شو؟ عم بسمع كأنكم بمدينة الرعب، مدينة الجن والله. تغني لي. يخرب بيتك. نعم رعبة فوق رعبة. شو صار؟ لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله يخرب بيتك. ما بصير دقيقتين. قال إذا وقفت كمان أنت رح تربح يعني. انت ترجع تحط. والله والله ما في. خي دورك. حطيهم بس شوي. بس دقيقة او بس لما اول عم دقيقة. تعيط عم برتعب مين والله. طب هو دقيقة خلص عرفتي انت تعيط. حطيها. صوته بيرعب. ليه حطيها من بيكن. يا جماعة والله العظيم هذا بخوف أكثر من اللي قبله. اللي قبله بس وني. لازم تحط لهم الرابط بس يشوفوا. ايه بس وقت بعدها حطها. يو والله انا ارتعبت.
الصوت لعندي والله العظيم. جد غمض عيونك، والله حطيها العظيم. غمض عيونك، اعملي هيك. جد غمض عيونك، اعملي هيك. لسه منظرة. خلص شيلي، انا ربحت. انا ربحت. ليش انا مرتين. يا جماعة انا مرتين ليش؟ انا قلبت لها، حطيت لها اسمعوا شو، كهرباء. كلمت انا يا عن ربحت. جد براعب والله. انا ربحت. انا حطيت اول وحده دقيقتين، اللي قبلها حطيتها كامله، يعني لا انت ربحت، انا خسرت خلص. انا ربحت. اول صوت انا ربحت يعني انه تعادل. بس اول ثاني صوت يا جماعه والله العظيم رعب رعب. انتوا حطوها وطفوا الضوء وبركوا، بتحداكم تضلوا. جد حطوا لنا الرابط بالوصف. بس الروابط مش تنتين بالوصف، عن حطوها جد حطوا اسمعوا. سماعات عشان ما عن تفكروا عم جد. نكذب، والله رح ما عقلكم ما بتسيطروا عليه. طاول درشان على فكره وقت ارتعبت، هلا ارتعبت معنا. الصوت اجاني وهي عملت هيك. مثل المجنونة الشريرة. طب ما انا احط لها الصوت. مدينة جن. اسمعوا، لا مو هي، بدي اشغل لكم الصوت، بدي اشغل لكم مقطع من الصوت يا جماعه، ركزوا. بس لحد ما تعيط. بس وقت عيطت، عشان نسيت احطها على المونتاج، بدي اشغله هلا. ايوه الاعلانات هلا صار كتار يعني. اسمع. بس يشوفوا المنظر بيرتعبوا. علي ولسه تكونوا حاطين سماعات. تكونوا حاطين سماعات ومعلين الصوت على الاخير، رح تعملوا طفوا الضوء وقعدوا بالعتمة. والله كنت بدي اجيب شمع ونجرب هالاصوات، ف عرفت والله رح يجنني. عرفت لا والله. تخاف لهيك ما انا هيك شغلات جن. قلت ما ناقصني يعني تصير برابطي. يا بمام. يا بمام هلا صارت تحكي تركي، مش شوي كنت بتعملها. لهون وصلنا لنهاية الفيديو يا جماعه، ان شاء الله يكون عجبكم. اي حدا حابب هيك يفوق السيطره يحط هدول ويحط سماعات ويطفي الضوء. انا لو لحالي بطفي الضوء والله ما يهمني. إذا عجبكم الفيديو حطوا لايك، اشتركوا بالقناة اللي مو مشترك، فعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد، ونحبكم كتير. قناه درشان تحت بالوصف وباول تعليق، الكل يروح يشترك عندها ويكتب لها خويفه. هذا اول شيء من وعندي اكتبوا بالتعليقات غشاش. ايه ولهون وصلنا لنهاية الحلقه وشفناكم بخير. يا رب دايما نشوفكم بخير. سلام. في كل قدر يوصل للجزات شيت بقارن حالي في كل الكل خدم وانا البيك، وحوش المافيا كلها بظهري فلا هيك نويت الكن كلكن فيك وانا سمير الحلب فريش. انتو بتمثلوا الباقي وانا بمثل بس حالي لاني واثق في مجالي، وهاد كان سبب نجاحي في البي.